السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تبقوا كويسين وبخير. قبل اي حاجه تعالوا نصلي على النبي، ويا ريت تصلوا معايا على النبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تعالوا بقى النهارده هنعمل مع بعض حاجه جامده جدا وهتعجبكم. تمام، بس قبل اي حاجه انزلي اشتركي في قناتي لو لسه ما اشتركتيش. كلمه اشتراك بالاحمر تحت الفيديو بتاعي، دوس عليه يبقى انت كده اشتركتي في القناه بتاعتنا، عشان عايزاكم تكبروا لي القناه بتاعتي. ونفسي بجد اكمل ال1000 مشترك، يعني شجعوني وادعموني عشان عايزه اكمل بجد ال1000 مشترك. تمام، يلا نشوف احنا النهارده هنعمل ايه. عندك اكل ايه؟ زهقانه ومش عارفه تاكلي ايه، صح؟ هقول لك انا هتعملي اكل ايه. لحمه؟ لا زهقت. فراخ؟ خلاص تعبنا وزهقنا. تعالي بقى نخش على حاجه بقى الحرشه كده اللي الكل بيحبها، ونشوف احنا النهارده معانا ايه وهنتغدى ايه النهارده. بصي يا ست الكل، احنا بقى معانا النهارده الله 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 كلنا بنحبها. بصوا ملهاش حل، بصوا شكلها فظيعه فظيعه فظيعه. النهارده بقى هنضرب رنجه، زهقنا طبعا من الاكل والفراخ واللحمه والكلام ده كله. النهارده بقى قلنا نغير، ناكل بقى حاجه حرشه كده بقى ايه تفتح النفس كده. ونضرب النهارده رنجه بقى وسردين بقى وحاجات ايه شغل عالي. تمام، هنعمل النهارده رنجه مع بعض، بس مش هشويها النهارده، مش هشويها. متفقين؟ متفقين. لايكات بقى واعملوا شير كتير ولايكات كتير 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 عشان الفيديو بتاعي يترفع. النهارده احنا مش هنعملها، مش هنشويها على البوتاجاز، لا احنا النهارده هنعملها زي ما هي كده. تمام تمام. استنوا بقى ايه، نجيب الحاجه بتاعتنا ونجهز بقى دنيتنا. اهو الرنجه بتاعتنا اهيت. انا هشتغل بايديا، مش هلبس جوانتيات ولا قفازات ولا اي حاجه. تمام، هنشتغل بايدينا كده ونسمي الله. جبنا الطبق بتاعنا اللي هنحط فيه اهو زي ما اتفقنا. هنفتح بقى هنعمل ايه. بصوا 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 جمال الرنجايه. بصوا الرنجه تفتح النفس يا جماعه. بصوا بصي بصي، شايفه جمالها؟ خطيره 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 اهي، شايفه؟ ملهاش حل. لا تقولي لي بقى فراخ ولا لحمه ومش عارفه ايه. اي نعم هي غاليه، انتوا عارفين ان سعرها وصل لكام؟ سعرها وصل ل70 و75 جنيه. ان انت تجيبي كيلو رنجه ب75 جنيه، ده حرام ولا حلال؟ هتلاقي نفسك ان انت هتجيبيها اول واخر مره، يعني مش هتجيبيها تاني. يا رب لايكات بقى كتير، لايكات كتير كتير، واشتركوا في القناه وفعلوا لي الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل جديد. نسمي الله وهنبدا بقى ايه. انا هعملها بقشرها مش هقشرها، انا هخليها سليمه زي ما هي دول. بس هننضف بس ايه. ادينا شلنا الراس بتاعتها اهي. تمام، هنسمي الله نفتحها كده. وانا هشتغل بايديا. تمام، عندك المقص اشتغلي بقى بالمقص، انا بحب ايه بالسكينه كده على طول اهو. تمام اهو، شايفين؟ هنشيل بقى الحاجات دي كلها اهو. ده ايه؟ ده بطريخ بس ايه مش عارفه مالها، مش حلو. ده بقى الحاجات ايه اهي. بصوا بننضفها كده مع بعض اهو اهي. خلاص اهي تمام اهي. تمام تمام. فيها حته صودا تعمليها بقى كده اهو، هتلاقيها اتشالت اهي. شايفاني ولا مش شايفاني؟ اهو بتقشريها كده خلاص اهي بقت تمام. استنى، اكله بقى كده ايه من الاكلات اللي تفتح النفس. تقولي بقى فراخ، زهقتي من الفراخ واللحمه، زهقنا من كل حاجه. قلنا بقى ايه نغير، نجيب بقى ايه النهارده بقى ناكل رنجه كده. بس يا اختي والله اتصدمنا لما رحت اشتريها. انا كنت اجيبها ب35، كان كبيرها 45. تمام، انما اجيبها 70 جنيه و75 جنيه كتير برضو يا جماعه، حرام والله. ده كل حاجه غليت اهي. هنفتحها بقى كده بسم الله. هتفتحيها بس كده. بصوا يا حمرا ازاي من جوه جميله ازاي. بس يا ستي اهو كده. هنشيل بس الشوكه ديت وهتحطيها في الطبق اهي. شايفيني ايديا عفوا اهو.
نشيل بقى كده، نشيل الديل بتاعها ده كده. المقص معاكي هيساعدك اهي. شيل طبعا الشوك ده، شايفه؟ ايه رايك في الجمال؟ يلا روحي هاتيها بقى. طب حرام عليكي، هروح اجيبها ب70 جنيه؟ هاتيلك كيلو على نفسك وخلاص، اكلي العيال وشهيصيهم وكده وتظبطي حالهم اهو. السواد ده قلت لكم بالايه؟ بالسكينه عملته فطلع اهو. دي مش سواد، هي كده هي محمره تمام اهو. نحطها في الطبق بتاعنا. هعملهم كلهم كده وارجع لكم تاني عشان الفيديو ايه ما يطولش عليكم. تمام اهو. خلاص عملت الرنجه زي ما قلت لكم، قطعتها زي ما قلت لكم اهو. طبعا عاملاها بالقشر بتاعها، وقلت لكم ايه انا مش عاملاها النهارده، مش شوياها، لا انا مخليها زي ما هي. تمام. بصوا معايا الليمون بتاعي، غرقي بقى على قد ما تقدري ليمون. حطي عليها ليمون. طب ما سهل يعني، انت طالعه لنا بفيديو ليه؟ لا انا مطلعه لك بفيديو عشان افتح نفسك كده. طبعا احنا زهقانين من اللحمه والفراخ، زهقتي طبعا اهو. عصري على قد ما تقدري ليمون. في ناس ما بتحطش عليها الحاجات دي، يقطعوها كده ويحطوها وخلاص. دي ليمون تاني، انا ما بحبش، لازم احط بقى ايه تحابيش كده عليها. كنت بحب اعملها بطحينه وبتاع دون، اللهم صل على سيدنا محمد. طحينه نحط بس هنا الاول الطحينه والطماطم والخيار والبصل، تقطعها واحط عليها بقى الحاجات دي كلها، اعملها زي السلطه كده، بس طعمها بيبقى تحفه. هبقى اعملها لكم في مره هتعجبكم. حاجه بقى ايه، ليمون زي ما قلت لك اهو، ليمون. كنت عايزه اعمل شويه بطاطس محمره بس قلت لا كده تمام قوي كده، حلو قوي قوي كمان. يلا عملتي لي اللايك ولا لسه عملتيش اللايك؟ شكلك لسه ما عملتيش، بتتفرجي وخلاص، انا زعلانه منك. يلا اهو. ليمون بقى ايه يعني على قد ما تقدري، ليمون بقى، ليمون وخل بقى والقصه بتاعتك. بصي بقى انا بحط ايه، بصي يا اختي انت وهي، بس في ناس زي ما بقول لك ما بتعملش كده. ناس بتحطها زي ما هي كده، تقطعها بس يا دوب تنضفها. ادي الخل، خل ايه ده اهو، حطي خل، لازم الخل يتحط عليها اهو. حطي الخل كده عليها، هتاكلي احلى رنجة، حاجه تفتح النفس. ادي الخل، ادي الزيت، خل وزيت. شوفي بقى، خل وزيت وليمون، لازم احط الكلام ده عليها. ما اعرفش اكل رنجة الا كده، بس في ناس تانية ما بتحطش الكلام ده كله، هي يا دوب اهو الزيت اتقلب. في ناس ما بتحطش الكلام ده، بتحط بس يا دوبك ايه، تقطع تنضف وتقطع وخلاص. بس يا ستي اهو حطينا الخل والتحابيش بتاعتنا، يبقى ليمون وخل وزيت. تمام. نركن بقى اول طبقين دول على جنب حلو كده. نخش بقى بالطبقين التانيين اهو. ده سردين مخلل، تمام، مش ملوحه، لا سردين مخلل. ده اللي هو كبير شويه، ده اللي هو ايه، السمكه الصغننه. استنوا اهي، اهي شايفينها، اوريها لك تاني اهي، سمكه صغيره اهي شايفاها. دي السمكه اللي هي السردينيه الكبيره شويه اهي، شايفين؟ ايه رايكم في الجمال ده؟ برضو هنديها ايه، شويه ليمون، بس دي بقى مش هنحط عليها ليمون كتير. شويه ليمون، ومش هديها خل يعني، دي شويه ليمون بس كده، عصره ليمونه، شويه من الزيت. دي اهم حاجه الزيت، عشان هي بتبقى حادقه، فالزيت هيقلل الايه، الملح بتاعها. تمام اهو اهو، الزيت بيقلل من الملح بتاعها، لازم نحط لها زيت كتير. غطسيها كده في الزيت اهو. يا بنتي حرام عليكي الزيت غالي، والله ب47 جنيه، صعبه جدا. انا بقول لكم كل حاجه بقت ما شاء الله ملهاش حل.
كل حاجه غليت وولعت اهو. ايه رايكم بقى؟ غطسيها كده في الزيت اهو على قد ما تقدري اهو. ايه رايكم بقى؟ طبعا نظبط اللبيه بتاعتنا كده اهو اهو. استنوا ما خلصتش، لازم بقى ايه نجرنش اللبيه بتاعتنا كده. مش قلت لكم كذا مره العين بتاكل قبل البق؟ يعني شويه شغل عالي كده. اعملي لي بس لايكات كتير يلا، فرحي قلبي وشجعيني ان انا اعمل لك فيديوهات تاني. ماشي يا وزه انت وهي. شويه جرنشه كده خفيفه بس تدي ايه شكل كده ايه يفتح نفسك اهو. لسه استنى. يلا بقى اعملي اللايك يلا، ما تسكتيش. طول ما انت قاعده كده بتتفرجي عليا لايكات بقى، لايكات او اكسبلور ولايكات كتير. لا لايكات كتير بقى. استنى نعمل شغل عالي بقى. اختي اللي انت بتحطوه لنا فلفل منظر كده، تعملي منظر. ما انا بقول لك عينك هتاكل قبل بقك، يعني انت هتاكليهم اي حاجه يلا حطيها وخلاص. لا نعمل شغل كده برضه ونفتح نفسهم على الاكله الحرشه الجميله دي، الكل بيبقى قاعد مستنيها. ايه رايكم؟ حاجه ملهاش حل اهو. بصي يا اختي بصي يلا بقى البصل بتاعنا. استنوا كله كده ولا كده. زقي كده الحاجات كده ونرص لكم الرصه الجميله عشان نفتح نفسكم يلا على الاكله الجميله الحرشه الفظيعه ديت اهو. بتاعتنا كده على جنب اهو. خلصناهم اهو وبألف هنا وشفا. ايه رأيكم في الشكل؟ بصي الرنجة الفظيعة والسردين حاجة كده تحفة تحفة تحفة. والبصل بتاعنا الاخضر الجميل اهو. لايك بقى وشير واعملي لي كومنتات حلوة. يلا انا جايبه لك اكلة تفتح نفسك اهو اهو. يلا اعملي لايكات كتير بقى واشتركي في قناتي لو لسه ما اشتركتيش في القناه، وفعلي لي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. وقولوا لي ايه رايكم، مين بيحب الاكله الحرشه الجميله ديت؟ طبعا كلنا بنحبها.